السلام عليكم. حبيت نتكلم على الطائر اللي جبته مؤخرا، اللي هو صغير فرخ البومة السمراء، متواجد بشمال إفريقيا وأوروبا وآسيا عامة. يصل حجمه حتى 40 سنتيمتر. يتغذى على الفئران واللحوم البيضاء، أمعاء الطيور، وحتى اللافقاريات والحشرات. كثير منا ما بالوش بلي يتربى في المنزل، وكائن اجتماعي. كثير من يشوفوا نذير شؤم وفاء سيء، لكن العكس. في الدين نهى النبي صلى الله عليه وسلم عن التطير والتشاؤم، حيث ثبت عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه قال: لا عدوى ولا طير ولا هم ولا صفر. ولا يوجد في الإسلام ما يمنع تربيته أو اقتناءه. وانتم وش رأيكم؟